يا الله، السلام عليكم شباب. هاي قناتنا الأولى الخاصة بالطيور. إذا ما يشترك اشترك ولايك للفيديو يوصل لك أي شيء جديد. محدثكم علي عاشق الحمام. الساعة بالوحدة قلت خلنا نصعد نصور لأن هوسة والله شباب. فلشت البرج. هاي شوفوا الهوسة. أقوم أصور لكم. هذا البرج فلشته. هاي بقى بس هاي ما فلشتها لأن مصبوبة ما تتفلش قوية. هذا أنا بذني منها فلشتين. هاي الهوسة مالتنا. اي شباب، هاي الهوسة شوفوا المرادي والهوسة والطابوقات. ذني العلم مال العراق هم شلته. المرادي، السقف، الحلات. هاي فوق البرج كان ذني يعني وطابوقات. حتى يعني ما صار عندي مجال مرتين هنا على هاي القمرية. بس بقى هذا وهذا عين شال. هذا عين شال لأن كان يجيلي جاي ننظفه ونسويه بس نرجعه ونشده يعني نلح عليه. ها شوفوا حتى التانك بعد اليمين. المي روح هذا الموبايل يوقع بالمي. حتى الطيور ما قاعد اطلعها يعني يوم الخميس جابوا لي اياهن لحد الان ما بطلعها بس كيلو مي. هذا مخلف وهذا بعده فرخ صغير يعني ذني اذا طيرت علي الا جلدات فرخ. هنا بعد هنا هذا يعتبر مسرح لان هاي مكشوفة منها مكشوفة. يعني شوي خلنا نقعد لان شوي الان مدشر هدوم انا رجعت وياكم شباب. طبعا فتحت الباب عرفت اني طلع بكيفي. هاي بدلت لهم الماي. اكو تعليقات يقول لي واحد من التعليقات يقول علاو ليش تقتل البزونة؟ حرام باوع انا ما اقتلها. انا مجرد انا اخوفها يعني مو هي باوع. هاي يجيك الشتاء. هاي اولا. اثنيا هي تحب اللحم تحب الدفو. تجيك 24 ساعة تقابلك وتقعد. يعني اذا انا اعرفها البزونة شو تسوي؟ تجر الباب بيديها وتعصر روحها وتطب. انا ما حتى الكسرية ما عندي. جبتها الكسرية يومين ثلاثة وبعتها لحسين وروح حسين شايفها. يعني انا مجرد ان يعني شو اسوي لها يا اخي؟ يعني انت تجيب طيور وتجلدهن وساعة الساعة يجلدن عليك ويطيرن وساعة الساعة تجي اللي بزونة تاكل لك 2 4. العداني تقوم تطير 2 طيرت 1 حتى تسوين جوقة. شو هاي يوميا قامت تاخذ لك 1. هاي قبل كان عندي بال34 جوه كنت افتح الباب اروح للشغل ارجع القى الطيور بها نقص. انا عبالي حد يبوق طلعت بزونة انت تاخذ منها وهذا. بس احنا المهم بعدها هي احنا قلت لكم اسوي البرج بحيث الطيور اجيب زقق ويطلع قبل. اي شباب، بعد اي سؤال اي شي كتبولنا بالتعليقات. وانا هسه انا عندي شنية اهم شي اكمل البرج وهاي واذب الطيور اسوي لي انارة هنا وطلاب هنا سطح تفريج واجيب التعليقات واقراها قدامكم. ماشي عيني ماشي. اي سؤال اي تعليق كتبولنا بالتعليقات. شنو اي سؤال اي تعليق كتبولنا يعني اي سؤال كتبولنا بالتعليقات. قبل لا تطلع من الفيديو اشتراك بالقناة لايك للفيديو يوصل لك اي شي جديد. محدثكم علي عاشق الحمام. جوز اغير الاسم مال القناة جاكم ابو الغاص. اي شباب شو تقولون اغير اسم القناة لولا؟ انا ببالي جوز اغيرها لان ما حلوة شوية. جوز شوف شلون نسميها كتبونا بالتعليقات. يعني فيديو اليوم انتهى. شكرا للمشاهدة. انتظرونا باكر فيديو جديد وتحياتنا لكم. بس خلص 5 دقايق وانزل. هسه اعطينا كيلو مي بعد ما اصعد بنا الباكر. اي تعليق هاي اكتبولنا بالوصف. تحيات.